السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة تعلم واستفيد، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إذن في هذه الحصة سنتحدث عن الطفل العنيد، بحيث مجموعة من الأسر فتواجه هذا المشكل. غالبا ما كيكون عندها واحد الابن اللي كيتميز بالعناد ولا يطبق بعض النصائح والتوجيهات اللي كتصدر من الأب أو لا من الأم، بل فقط يتبع ما يمليه عليه فكره. وكيف ما نقولوا بالدارجة كيكون راسو قاسح، كيدير غير اللي قال ليه راسو. إذن الطفل العنيد أولا خصنا نتعاملوا معاه بالكثير من الصبر، ونفهموا الشخصية ديال هاد الطفل والاحتياجات ديالو، وشنو الأسباب اللي خلاته باش يكون عنيد هكذا. إذن الطفل فهو كيعتبر على أن العناد هو بمثابة التعبير على الاستقلالية والقدرة على اتخاذ القرارات الشخصية بدون ما يمليها عليه حتى شي طرف، سواء الأب أو الأم أو المعلم أو المعلمة. وأيضا في بعض الأحيان فكيقوم بهذا الفعل ديال العناد من أجل البحث على الاهتمام ولفت النظر إلى غير ذلك. وممكن تكون الأسباب عندها علاقة بما هو نفسي أو عاطفي. إذا عموما في هذا الفيديو فغادي نقدموا بعض النصائح اللي من خلالها ممكن نتعاملوا مع الطفل العنيد ونوصلوا لشي نتائج اللي تكون إيجابية. إذا أول خطوة خصنا نقوموا بها فهي خصنا نفهموا أولا أسباب هذا العناد. لماذا هذا الطفل أو هذه الطفلة عنيد؟ إذا من بين الأسباب كيف ما سلفنا الذكر، فممكن تكون سبب البحث على الاستقلالية، بحيث الطفل العنيد فغالبا ما كيبغي يأكد الاستقلالية ديالو واتخاذ القرارات بنفسه بدون تدخل أي طرف آخر. وأيضا فممكن تكون بسبب الرغبة في الاهتمام، بحيث العناد بالنسبة للطفل ممكن يكون هو وسيلة باش يجلب الاهتمام والانتباه ديال الأسرة، ونرضيو ليه الخاطر ديالو ونديرو ليه داكشي اللي بغا إلى غير ذلك. أيضا سبب آخر ممكن يكون هو تعبير على المشاعر ديال داك الطفل، اللي من خلال الغضب ديالو كيتخذ واحد القرار اللي غير مناسب، وكيبقى متمسك وعنيد في داك القرار، ودائما كيدير داك السلوك. وعلاقة بهذا الأمر ممكن تكون هناك بعض التحديات النفسية اللي مرتبطة بالقلق والتوتر وصعوبات ديال التكيف مع الأجواء ومع المتغيرات ومع الظروف الجديدة اللي كيتوضع فيها إلى غير ذلك. إذن باش نحلو هذا المشكل ديال العناد شنو خصنا نديرو؟ أول حاجة خصنا يكون عندنا واحد الاستماع بشكل جيد لداك الطفل، نسمعوا لداك الطفل وما نقاطعوهش، ونخليوه يعبر على المشاعر ديالو بكل حرية، ويبوح لنا بما يخالجه وما يحس به. ثم أيضا حتى منين نخاطبوا داك الطفل فنخاطبوه بلطف وبلين وبرفق، ونتجنبوا الصراخ أو الأوامر القاسية، أو نستعملوا مع شي لغة حادة ولغة حازمة وصارمة اللي غتخليه يشد العكس ويزيد في العناد ديالو. بل خصنا نجذبوه غير بواحد الكلام الطيب وبواحد الموعظة
اللي تكون حسنة. أيضا نعتمدوا معاه واحد الخطة أخرى اللي هي نطرحوا عليه أسئلة، عوض ما نعطيوه الأوامر منين نبغيو نقولوا ليه شي حاجة فنعطيوها له على شكل سؤال. مثلا في هذه الحالة ماذا يظهر لك، أو ماذا يجب علينا أن نفعل؟ إذا هذا السؤال. إذا عوض ما نقولوا ليه بشكل نأمروه نقولوا له دير هذه أو لما تديرش هذه، غنقولوا ليه في هذه الحالة ماذا تعتقد أنه يجب علينا أن نفعل؟ هنا غيقول لك ممكن نديروا هذه، ممكن نديروا هذه إلى غير ذلك، وتوصل معاه لشنو خاص يدار غير بالعقل. أيضا عوض ما نفرضوا عليه ارتدي هذا القميص، مثلا ممكن نطرحوا عليه كسؤال أو لا نعطيو له الاختيار: هل تريد ارتداء هذا القميص الأحمر أم القميص الأزرق أم هذا اللي بهذا الشكل؟ ونخليوه غير بسميتو غادي يختار شي حاجة اللي حنا بغيناها. حنا بغيناه أي حاجة ارتداها أحمر أو أصفر أو هذا الشكل أو هذا الشكل، كلهم كيبانوا لينا مزيانين، ولكن اللي هو كان ممكن يكون عنده شي اختيار آخر من غير هادو، ولكن ملي غنعطيوها له على شكل اختيارات فغيختار واحد الشكل اللي في آخر المطاف راه هو اللي بغيناه. ثم أيضا دائما نبتعدوا على الصراع، وكيف ما قلنا نعطيو له دائما الخيارات، وكذلك نعطيو ليه واحد المسألة اللي هي التشجيع والمدح مهما قام بشي عمل أو لا تغير واحد التغير ولو يكون إيجابي غير بشكل بسيط، نحاولوا نمدحوه على داك العمل اللي قام به ونشجعوه ونحفزوه، أو لا نستعملوا معاه واحد الأسلوب اللي يكون كيف ما قلنا أسلوب لين. مثلا نقولوا له اليوم ما كرهناكش دير هذه وهذه وهذه، فهو هكذا ممكن يديرها. ولكن إلا فرضنا عليه قلنا له خاصك دير هذه، راه طبعا إلا كان عنيد راه ما غاديش يطبقها وما غاديش يديرها. أيضا فدائما كيف ما قلنا نتعاملوا مع الطفل العنيد بشكل واضح. إذا كانت هذه بعض الخطوات والإجراءات اللي ممكن نديروها مع الطفل العنيد. نحاولوا نجربوها ولا نحاولوا نجربوا البعض منها ونشوفوا هل ستكون هناك تغيرات ونتائج إيجابية أم لا. إذا نتمنى إن شاء الله تكون هاد الحصة أو هذا الفيديو كانت فيه شيء فائدة ولو تكون بسيطة. دمتم بخير وإلى اللقاء.